ها خلصوا منك ورجعت ندمان؟ قلت لك من الأول ما يفيدونك، عشرة مصلحة تداريهم يداروك، تخلص مونتك رأسا يذبونك. مو مثل قبل أمك أحس شبيك، من نبرة كلامك أعرف شلونك. ولك هي المصيبة الرخصوك رخاص، غاروا من غلات البيك وعيونك. رخاص ورادوا يعيشون دور الماي، خاطر تركض لهم من يعطشونك. إذا وي غيري ترتاح الله فوق ارتاح، بس مو تمشي وي وادم يذلونك. ما عندك ثقة بنفسك بشر مهزوز، من ابسط حكاية ينخطف لونك. راجع نفسك وقدر اللي يحبونك، ترى بإمكانهم باكر يعوفونك، وأحسن عيشة من بعدك ترى يعيشون، لا حسبالك يموتون.